السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي وأحبائي، اليوم عيوننا دامعة وقلوبنا حزينة على وفاة رئيس دار العلوم التابعة لندوة العلماء ورئيس قانون الأحوال الشخصية الإسلامية للهند، الأديب الأديب الموهوب، الشخصية الكبيرة، الأستاذ السيد محمد رابع الحسني الندبي، تغمده الله سبحانه وتعالى برحمته الواسعة. قد انتقل من هذه الدنيا الفانية إلى الدنيا الباقية، وقد انتقل إلى جوار رحمة الله سبحانه وتعالى. إن لله وإنا إليه راجعون. إخوتي وأحبائي، قد قضى حبيبنا وحبيبكم وسيدنا وسيدكم وأبونا وأبوكم الكريم المبجل المكرم حياته القيمة وحياته النيرة وحياته المملوءة بالقرآن الكريم والأحاديث النبوية في سبيل الله سبحانه وتعالى، وفي القيام بالدعوة الإسلامية، وفي القيام في تحقيق كل ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. اليوم قصرنا يتامى، فعلينا أن ندعو الله سبحانه وتعالى أن يملأ هذا الفراغ فعلينا أيها الناس وأيها الإخوان الندبيون أن نبسط أمام الله سبحانه وتعالى في شهر رمضان المبارك أن يغمده برحمته الواسعة وينزل عليه شآبيب الرحمة. فجزاكم الله أحسن الجزاء.